السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكم جميعا. آه كما شفتوا الديكور يعني هاد مديخيل درت هاد الصيلة هاديك، راكم شفتوا كيفاش في المقطع الأول فصلتو ودار مديخل صغيور ودرت فيها بالطريقة هادي وجا زوين. أنا مازال غادي ندير قوس. هذا كما كتشوفوا راه بيت يعني غرفة، درت لها هاد الشكل هذا ديكور. وهذا مطبخ، هذوك المربعات غيتستخدم لي سبوت هذا هو هادي. وهنا عاوتاني الغرفة هادي حنا يلاه دابين فيها. وهذا راه صالون مازال مخدمناش. زعما صورة الخوطر زعما دارها وهنا المدخل ديال البارطمون. كنشكركم وتحياتي لكم.